اليوم دخلت تحدي طبخ ضد أشهر شيف. حطيت البهارات. يا ربي بس لا راح أخسر. الحمد لله ضمنت الفوز. لازم أبرز نفسي حتى ما أخسر لقب العظامة. اويلي، شنو سر هذا الطعم الطيب؟ اكيد بهارات الشركة المتحدة للتوابل. زين شنو بيها؟ بس برجر دجاج؟ لا طبعا، اكو شاورما دجاج، واكو زنجر، واكو لحم بعجين وكارو وكركم وفلفل اسود وكل انواع البهارات.